السلام عليكم مشاهدي ومتابعي قناة الشركي الأوفياء، نتمنى تكونوا في أفضل الأحوال. واليوم انتقلت بكم قرب من محطة TGV أوتيل سولازور. غادي نشوفوا هاد الفيلا هذه للبيع، غنتسراوها كاملة وغادي نبداو من هذا المنظر الجميل، إطلالة على البحر وكذلك طنجة كاملة كتشوفوها، بحكم أن الأرض مختورة بعناية، جات عالية شوية مقارنة بالفيلات اللي حداها، وهذا غادي يخلي هاد الإطلالة دائما، يعني واخا تبنى أي حاجة فغادي تبقاو تشوفوا هاد الإطلالة هذه. بالنسبة للمساحة الإجمالية ديالها 243 متر، كتكون من ثلاث مستويات: الطابق الأرضي والطابق السفلي والطابق الأول. وعلى بركة الله غادي نتساراوها ونعرفوا عليها جميع التفاصيل. إلا كنت عزيزي المشاهد أول مرة كتشاهدنا فما عليك إلا تعمل الاشتراك وتفعل الجرس باش تعيش معنا رحلة البحث على.